Mana mana. Mana mana. Mana mana. السلام عليكم ومرحبا بكم الاخوان. الدرس جديد ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نكريو واحد loader. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش اشنا هو ال loader، ال loader هو واحد l'indicateur اللي كنبينوا به l'utilisateur باننا كنتسناو واحد l'information ولا واحد les données تجينا من ال serveur. Donc ملي كنقولوا هذه القضية كنقولوا اننا كنستعملوا l'Ajax. Donc ال loader هو واحد l'indicateur ولا واحد la technique اللي كنستعملوها في الاغلبية les sites اللي كنخدموها بال Ajax. Donc كمثال عندنا Gmail او فيسبوك اللي هو كله طالع بال Ajax. Donc ال résultat final ديالنا غادي تكون على هذا الشكل. عندنا واحد ال cercle فيه واحد l'animation. Donc من المميزات ديالها هي انا غادي نتعلموا كيفاش نكريو des animations، وكذلك غادي نشوفوا ال concept ديال les pseudo-éléments اللي جات به CSS 3. Donc على بركة الله نبداو ب création ديال ال fichier ديالنا. Donc غادي نكريو واحد ال index.html. Voilà، وندير واحد ال dossier نسميوه CSS باش نديرو فيه le fichier style ديالنا. Voilà، style.css. Donc غادي نمشي نشوف نكونسولتي la page HTML كريتها. Voilà، وندير ال sidebar hide. D'accord. Donc نمشي لل index.html وندير la structure HTML ديالي. غادي نكريي هنا créer un loader comme titre، وندير في ال body واحد div فيه la classe container. هاد la classe container seulement باش تسونطري les éléments غادي يكونوا الداخل. بعدا غادي ندير واحد div وغادي نعطيلو la classe loader، ومن بعدها غادي ندير واحد chargement، par exemple chargement 3 points suspension. نشوف هكا. الا لاحظتوا القضية هنا راه عندنا واحد les caractères spéciaux ما كيبانوش. Donc غادي نزيدو واحد ال meta وغادي نقول له بلي charset UTF-8 وعندنا autoclose. حاجة اخرى غادي ندير la liaison بين ال HTML و CSS ديالي. دونك CSS style.css. Voilà. Donc هنا la structure HTML ديالي كيما. Donc فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو نسيليزيو في le fichier style.css. كما قلنا في الفيديو السابق ان الكروم كيدير واحد les marges les padding par défaut. Donc دابا غادي نقلعهم، غادي نمشي l'élément HTML ولا l'élément body وغادي نقول له margin 0 ونقول له padding 0. Voilà، غادي نقول له بلي ال width غادي ياخذ العرض كله، وغادي نقول له بلي طول ياخذ طول ديال la page كلها. Donc شوفوا ال résultat. Donc ما غاديش يوقع شي حاجة مبدله لان ماش تبان لنا. Voilà، عندنا كان واحد ال margin ما بقاش. غادي نمشي لل body، غادي نقول له ال background color، غادي ناخذ هاد la couleur. Voilà، ونشوف واش عندي. Voilà، donc غادي ناخذ la couleur هي ال blanc ديال le texte، ونقول له بلي font family c'est Arial، و font size ناخدو 15 px، وال font weight c'est bold. شوفوا ثاني حاجة قلنا بلي عندنا واحد la classe container انه seulement باش ترد لي les éléments اللي داخل، يعني chargement هذاك ال loader تردو لي في ال centre. Donc غادي ندير container. Donc باش نديرو ال centre غادي نقول له واحد ال width، غادي نعطي له par exemple 250 px، وغادي نقول له ال height غادي ياخذ 100%. Donc باش يردها لنا في الوسط، هنا في الوسط horizontalement، سونطريها horizontalement، غادي نقول له margin ياخذ 0 من الفوق من تحت auto. Donc غادي يحسب شحال عنده من هنا وغادي يعملها في الوسط. Voilà، الا شفنا هكا عندنا container margin، علاش ما دارتش؟ Parce que هنا كاين واحد point virgule خدام ماشي. Voilà، donc وباش نقول له بلي يجي هنا الوسط غادي نقول له بلي يتبوزيسيونا من ال top في 50%. غادي يحسب 50% وغادي يحطها. دابا علاش ما خدمتش؟ لان la position ديالنا ما سبيسيفيناهاش. donc غادي نقول له c'est relatif غادي تخدم. voilà ها هو. donc الا شفتو راه بان واحد ال scroll bar. donc هاد الحاجة هي زايده، donc راه زايد. donc باش نقلعوها غادي نقولوا له بلي overflow، اي حاجة زايدة غادي يقلع عندنا في ال body. voilà donc هنا يمكن كملنا القضية ديال ال centre. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو l'élément ديالنا اللي هو ال loader. donc ال loader واش غادي نديرو؟ خصنا نديرو واحد ال cercle، وكما كنعرفو ال cercle الشعاع ديالو كما كيكون في العرض كما الطول. donc غادي ناخدو ال width 40 px، وغادي ناخدو ال height 40 px، وغادي نقولو له border باش نشوفوه border 4 px solid، وغادي نعطيو له la couleur بيضاء. donc هنا border R نزيدو ونشوفو. voilà عطانا واحد المربع. donc باش نقول له راه cercle خصنا نديرو له واحد ال border radius، border radius، ونعطيو له نفس la valeur que ال height ولا ال width هكا. voilà تشوفوا بلي غادي يولي cercle. voilà donc واحد القضية خصنا هنا بلي جا في سطر، donc ال loader في سطر وال chargement في سطر. علاش؟ لان div c'est inline. donc غادي نقول له بلي في ال display ديالو ما يوليش inline، mais غادي يولي inline block، يولي ال comportement ديالو فيه بحال ال comportement ديال inline وبحال ال comportement ديال ال bloc. voilà voilà وغادي نقول له voilà. وشفتو هنا بلي ال chargement جاية مع تحت مع le cercle. donc شنو غادي نقول له؟ غادي ندير له vertical middle. donc غادي يردو centré verticalement comme ça، نعطي واحد ال margin par exemple margin right، puisque ال chargement راه عندي من اليمين. donc غادي نقول له بلي 10 px. voilà donc نمشيو l'exemple ديالنا باش نشوفو واش عندنا. donc الا لاحظتو هنا راه كاين ماشي بيض، mais هو بيض ولكن واحد l'opacité شوية ناقصه. donc ملي كنقول l'opacité واش كنقول راني كنخدم بال RGB. donc في ال border ما غاديش نخدم carrément بالبيض، mais غادي نخدم بالبيض avec une opacité ناقصه. donc غادي نقول له RGB. donc RGB غادي نعطي له 255 255 في 255 في le rouge اللي هو ال red، وال gris 255 و 255 في ال bleu. donc هذا هو الابيض. وباش نعطي له donc ال A هي l'opacité، donc غادي نعطي له 1 1 4. شوف غادي يولي. voilà donc هنا كملنا اللودر. خصنا نزيدو واحد l'élément. donc باش نزيدو l'élément واحد l'élément HTML خصنا نمشيو ل HTML ونزيدو واحد l'élément هنا. voilà نزيدو واحد l'élément ونكريوه. donc بلا ما غادي نديرو هاد القضية غادي نزيدو واحد l'élément côté CSS. هذا هو الجديد اللي جات به CSS 3 اللي هما les pseudo éléments. كيزيد لك واحد l'élément côté HTML بلا ما كيكون في HTML. donc كي غادي نديرو؟ غادي نمشيو لوودر وغادي نديرو deux points before. هو كاين جوج، كاين deux pseudo éléments، كاين l'élément before وكاين l'élément after. donc باش يبان لنا خصني نعطيو واحد ال contenu اللي هو la propriété content ونعطيو لها خاوي. طيب غادي نزيدو، غادي ناخدو حتى هو خصو يكون ال cercle غادي يجي فوق هذا. donc غادي نعطيو له ال width في 40 px 40 px، وغادي نعطيو له ال height 40 px، وغادي نعطيو له ال border radius 40 px باش يجي un cercle. voilà oui ما راهش يبان. علاش؟ لان ما عطيناش واحد ال border. غادي نعطيو واحد ال border 4 px solid ونعطيو له البيض. voilà voilà هو. donc باش هو بان ولكن ما باناش بواحد ال cercle. donc باش يبان غادي نعطيو واحد la position c'est absolue، غادي يجي فوقو واحد ال calque فوقو ولا واحد la couche فوقو. donc شفتو هنا راه جاي كاين واحد la marge ما بينو وبين اللودر، ما بين l'élément before وما بين اللودر. واش هاد la marge؟ la marge seulement هي هاد ال border اللي زدناه في ال loader. donc باش ندير هاد la marge غادي ندير له margin moins 4 px seulement et voilà. ايوا donc نمشيو donc دابا ال before راه فوق ال after، علاش راه باينة بالبيض. donc الا نمشيو l'exemple ديالنا غادي نلقاو بلي هذا كان غير ناقص غير واحد، كان غير واحد شويه. donc هنا واش غادي نديرو؟ غادي ناخدو هاد ال before وغادي ناخدو هاد transparent، ال border غادي نردوه transparent. donc ملي كنقول له transparent، donc l'opacité ديالو c'est zéro، يعني ما يبانش. donc غادي نرد zéro، غادي ندير واحد ال couleur bidon، par exemple هذا zéro zéro هي ال noir، وغادي نعطي له zéro هي l'opacité. voilà ها هو. donc راه باين دابا ال couleur غير ديال ال loader. الا قلنا له border top color، يعني la couleur ديال la bordure الفوقانيه، غادي نعطيو لها البيض ونشوفو كي غادي تكون. voilà ها هو بان. donc دابا غادي نزيدو l'animation، خصو يدور على ال cercle. donc ملي كنقولو l'animation كنقولو les keyframes. donc غادي نديرو arobase keyframes rotation، نسميو l'animation rotation. غادي نقولو بلي في 0% غادي نديرو transform وغادي نديرو la fonction rotate 0 degré. Désolé، في 100% غادي نضرب واحد الدورة وغادي ندير له 360 degrés، pardon، 360 degrés. donc هاد l'animation خصنا نزيدو لها واحد ال préfixe باش يخدم في Google Chrome، اللي هما WebKit keyframes rotation، يقول له بلي 0%. voilà donc حتى هو عنده préfixe هاد transform rotate 0 degré. ناخدوها هي copier coller ونقولو له في 100% ياخد 360. donc باش نابليكيو هاد l'animation خصنا نديرو له @WebKit. هادي بالنسبة les navigateurs لي ديال WebKit animation، نعطيو له السمية ديال rotation ولا ديال l'animation، ونعطيو له la durée ونعطيو له la fonction ديال l'animation، ونقولوا له بلي infinite، يعني ما كيحبش يبقى غير يدور. بالنسبة les navigateurs اللي كي يدعموا automatiquement animate بلا préfixe، غادي نديرو له animation rotation animation. voilà نديرو واحد voilà comme ça. donc نديرو له rotation 1 seconde بحالو linear et infinite، نشوفو غادي يعطينا. voilà غادي donc ما خدمتش علاش. donc transform WebKit rotation linear infinite. علاش لا ماشي هادي هي العلاقة. donc WebKit keyframes rotation oui 100%. مازال مخدمتش علاش. WebKit transform rotate 360 degrés. donc شوية نشوفو دابا. donc هنا دزت واحد ال arobase هي اللي كانت مبلاني، donc ماشي arobase mais tiret WebKit. voilà donc ها هو ال before، ها هو كيدير واحد l'animation. voilà غادي نديرو maximize et voilà. donc خصنا نزيدو واحد l'élément اخر. donc ملي نزيدو l'élément اخر كيما كاين before donc كاين after، غادي ندير point loader after. غادي ناخد نفس les propriétés من content، ولكن هاد المرة ماشي نديرو له ال border top color، ما غادي نقولو له border bottom color ونعطيو له FFF. voilà وغادي ياخد la position absolue وياخد margin 4 px، و l'animation نفس l'animation اللي درناها قبيلات. voilà الا نشوفو ال rendement ديالنا غادي نشوفو واش يعطينا. donc voilà ها هو. اللودر ديالنا كملنا كريناه. غادي نزيدو القضية نشوفو غير ازدنا هذاك ال before، هذاك ال pseudo élément before وال after. Donc الا مشينا l'élément loader اللي هو div loader، غادي نلقاو بلي حنا في l'HTML ما عندوش شي sous-élément، يعني ما عندوش واحد l'élément fils. Voilà الا درت هكا غادي نشوف غادي عندنا واحد ال before وواحد ال after. Donc زدنا واحد deux éléments côté HTML mais زدناه بال CSS. Donc نتمنى انكم فهمتوا مزيان الدرس. باش تفهموا مزيان عاودوا وطبقوه. الى ما فهمتوش شي حاجة مرحبا بها، مرحبا بكم، وضعوا ال commentaire ديالكم ولا الاستفسار ديالكم على الفيديو، ويمكن انكم تشاركوا معنا في la page questions pour عمر، ديروا like باش ان شاء الله الى عندكم شي اقتراح حطوه لنا. الى بغيتو ال code source ما تنساوش انكم فقط ديروا واحد ال commentaire، انا موجود نعطي لكم ال code source ديال هذا l'exemple. وما تنساوش بالدعاء ديالكم لينا. يلا تبارك الله عليكم، سلامه.